اسمي هشام الدين أحمد حسن رمضان. أنا كنت بعاني من شلل الرعاش بقالي 4 سنين. عرفت إن في جهاز سايبر في مستشفى 57. النهارده عندنا حالة مهمة، حالة انترستنج، حالة مريض بيعاني من شلل الرعاش بقاله سنين كتير، وطبعا الأدوية ما بتجيبش نتيجة. زي ما احنا عارفين شلل الرعاش له جراحة وله تحفيز عميق وله تردد حراري أو كي حراري وله أنواع كتير من الجراحات. بعض المرضى التدخل الجراحي بيكون فيه خطورة عليهم، فالمريض ده اتعالج عن طريق تقنية السايبر نايف. قدرنا نوجه حزمة عالية جدا من جرعة الإشعاع على منطقة صغيرة جدا في المهاد، وبالتالي قدرنا نعالج الشلل الرعاش اللي في ايديه اللي بقاله سنين وسنين ما بيستجيبش للدواء. وإيدي هي الحمد لله ديت اللي كانت تعبانة عملناها الحمد لله بقت حلوة، ودي فاضل الشمال هتتعمل إن شاء الله. عن تكلفة العملية دي بتروح لصالح أطفال مستشفى 57 يعني بالعملية دي قدرنا ننهي معاناة بقالها سنين لأستاذ هشام اللي بيعاني من شلل الرعاش في جلسة لا تتعدى نص ساعة، وفي نفس الوقت قدرنا نعالج أطفال 57 في نفس الوقت قدرنا نقدم تقنية جديدة وحديثة إن أنا أعالج الشلل الرعاش بدون مشرط، بدون تخدير، بدون جراحة وبدون ألم.